الحلقة الثالثة بتبتدي بمجموعة شباب نايمين من كتر شرب المخدرات، ومعاهم في نفس البيت مصاص دماء مستخبي وهما مش واخدين بالهم منه. ولما جه راح شرب من دم البنت اللي معاهم، وفجأة حصلت دوشة كبيرة والبركان انفجر. ومصاص الدماء في الوقت دوت ما يقدرش يتعرض للشمس، بس بعد انفجار البركان خرج ايده من الشباك وما حصلهاش اي حاجة، فقرر انه يخرج في الشارع عادي. واول ما خرج عض كل الناس اللي في الشارع وحولهم مصاصين دماء زيه، وواحد من ضمن اللي عضهم وتحول بعد ما روح بيته عض كل العيلة بتاعته. ورجعنا تاني للمستشفى والناس بدأت تفهم اكتر عن فانيسا، والظابط قاعد يشرب الدكتورة من دمه. هو الظابط ده دمه ما بيخلصش ولا ايه؟ المهم نرجع لموضوعنا. وفي الوقت ده فانيسا نايمة زعلانة علشان مش لاقية بنتها، وفجأة سمعوا صوت مصاص الدماء اللي رجع بشري تاني زي ما شفنا في الحلقة اللي فاتت. ولو لسه ما شفتوش الحلقة اللي فاتت روحوا شوفوها دلوقتي. وبعد كده خدوه قلعوه ورشوا عليه مية علشان يتأكدوا من رجوعه بشري تاني. والظابط راح لفانيسا وهي بتحاول تقنعه انها مش مميزة، بس هو ما اقتنعش وقال لها اكيد الراجل مرجعش بشري عادي كده لوحده. والدكتورة قالت انك فيكي حاجة مختلفة، واكيد انا ما قعدتش احميكي الثلاث سنين دول علشان انتي مش مميزة. وفي نفس اللحظة دي سمعوا صوت واحدة بتصوت وطلعوا السطح يشوفوا فيه ايه. وهنا لقوا الست مرات الراجل اللي دخل المستشفى في الاول، وبعدين كان عايز يخرج يجيبها والظابط منعه. وكانت مصاصين الدماء في اللحظة دي عمالة تضرب فيها بوحشية، وقالوا لهم مش هنسيبها غير مقابل البنت المميزة. وراح زوج الست دي يخطف البنت علشان يديها لهم مقابل مراته. كانت ونيلة عليه وعلى مراته. راح الظابط مخلص الموضوع بطلقة واحدة في دماغ مراته ومريحنا منها. راح جوزها ضربه، وكان السبب في ان جهاز توليد الكهرباء وقع من السطح، وما بقاش قدامهم غير 3 ساعات بس يعيشوهم في المكان ده. وشافت فانيسا اللي كان متحول وقالت له انت كنت معاهم وهم عايزيني. قال لها ايوه هم عايزين البنت الميتة، وده كل اللي انا اعرفه. وراحت للظابط بعدها وفهمت منه ان مفيش غير مولد كهرباء تاني بس تحت خالص في القابو، وكان متعطل لسنين ولازم يجرب يصلحه. وراح مودعها علشان ممكن ما يرجعش تاني، وقال لها كنت سعيد قوي وانا بتفرج على جسمك العاري اللي استغفر الله العظيم ده طول السنين اللي فاتت. وقالت له لا انا جايه معاك. وخدوا بعضهم ونزلوا الدور اللي فيه المولد، ولقوا في وشهم شويه مصاصين دماء، بس قدروا يجروا منهم ويروحوا حته منوره بالشمس شويه. وبيكون مصاص الدماء اللي رجع بشري تاني نايم، بس صحي فجاه من النوم مخضوض جدا، وبيقول لهم ان اول مره يحلم من سنين. وبيكون الظابط وفانيسا وصلوا مكان المولد اللي رايحين له، وبيكون عباره عن مركب كل الناس اللي كانوا راكبينها مصاصين الدماء خلصوا عليهم، وكمان موجود القطع اللي هو مخبيها في المركب من تحت علشان المتحولين ما يقدروش يوصلوا لها. ونزل الظابط وغطس في الميه، وهي بدأت تسمع اصوات غريبه، وفجأة دخل عليها مصاصين دماء بس خلصت على واحد منهم. ولحسن الحظ كان الظابط جاب المحرك وطلع، بس وهم بيضربوهم للاسف واحد منهم عضها في رقبتها وشرب من دمها، بس المره دي مرجعش بشري ومات. والظابط بعد ما اتاكد من ان عندها مهارات مميزه فعلا قال لها انت ما ينفعش تتخلي عني، وانا دايما هكون جنبك، وصدقيني بنتك اكيد مش عايشه. وعدت ال3 ساعات وكل الانوار في المستشفى قفلت، والزومبي بدا يهجم على المستشفى. بس الراجل اللي رجع بشري من جديد فتح لهم الباب وقال لهم انا دلوقتي بشري، الجميله النائمه حولتني. وقعدوا يبصوا عليه باستغراب وخوف. وفي نفس الوقت دوت الجميله فانيسا والظابط كانوا رجعوا للمستشفى، ولما شافوا مصاصين الدماء قعدوا يراقبوا من بعيد اللي بيحصل. وفي اللحظه دي الراجل اللي كان مصاص دماء احتال على مصاصين الدماء وقال لهم اللي عايز يرجع بشري تاني يدخل لفانيسا جوه وهترجعه بشري. وبيعمل كل ده علشان يخليهم يمشوا، وفعلا نجح في خطته وهم خافوا ومشيوا. وبعد ما مشيوا فانيسا خدت معاها جثه مرات الراجل اللي جوه في المستشفى ودخلتها معاهم جوه، وقالت للظابط ان بعد اللي هي شافته ده اكيد بنتها ديلم مش عايشه، وهو قال لها ان هو ده الطبيعي دلوقتي. وبعدها راح علشان يصلح مولد الكهرباء، والولد الاسمر بيقول لها ان بنتها ممكن تكون نجت. ودخلت فانيسا على الراجل اللي كان مصاص دماء وسألته عمل كده ليه وليه كان عايز يضحي بنفسه، ورد عليها وقال لها انه كسر فك بنته اللي عمرها 5 سنين لما تحول، ومراته حاولت تنقذ الطفل الصغير ولكنه وصل له وسحب قلبه من صدره وساب مراته. بعد كده ما عملهاش اي حاجه وهي قاعده تتفرج على ولادها. وقالت له فانيسا انت كده لازم تموت، وقال لها فعلا لازم اموت بس بشروطي. وبعدها سألها لو شافت مراته واحده منهم هل ممكن ترجعها بشريه من جديد.
جديد. فقالت له هعرفها ازاي اصلا، وهل انت متأكد انها هتكون عايزة كده؟ ومن هنا عرفنا ان الراجل دوت هو اللي ظهر في بداية الحلقة، كان داخل على عيلته واذاهم كلهم. وهنا الضابط قدر يصلح مولد الكهرباء ورجع تيار الكهرباء من تاني، وراح لفانيسا وقال لها انه عنده خطة تخص الدكتورة علشان هي فرصة فانيسا الوحيدة، وقالت له انها مش عارفة الخطة هتنجح ولا لا، وممكن الدكتورة تموت زي اللي مات في المركب. فقال لها ان هو دوت الحل الوحيد وما قدامهمش اي طريقة تانية، وترجعها تعمل كده ووافقت، وقالت له افتح القفص. ودخلت للدكتورة واديتها ايدها علشان تعضها، بس الدكتورة ما رضيتش تعضها، راحت فانيسا هي اللي عضت الدكتورة. وهنا حصلت المفاجأة فعلا، والدكتورة رجعت بشرية بعد ما فانيسا عضتها. ومن هنا فهمنا ان هي لو اتعضت او عضت النتيجة واحدة. ودي مجموعة من مصاصين الدماء قاعدين يتعشوا على شوية دم بشري لوز العنب. ومصاص الدماء اللي بيقودهم بيكلم جوليوس اللي ظهر معانا في اول الحلقة، وبيقول له ان فليش رجع بشري من جديد بسبب البنت، وبكده هتحولنا كلنا. وقال له يبعت الخبر ده لديمتري كبير مصاصين الدماء. وهنا الضابط بيحاول يفوق الدكتورة، وفعلا فاقت الدكتورة ورجعت بشرية من جديد، وقعدت تبص على كل اللي حواليها باستغراب وفرحة، وكانت مبسوطة جدا برجوعها. وفرحت فانيسا برجوعها، وفرح الضابط، وانا فرحت وانتوا فرحتوا، كلنا فرحنا. وعلشان الفرحة تكمل روحوا اعملوا لي دلوقتي لايك وشير وسبسكرايب علشان تشوفوا بقية الحلقات اللي جاية من مسلسل فان هيلسينج ونفرح كلنا.